فيما يخص السؤال الموالي ج، هناك شقين في هذا السؤال. قال لك بين ان هذه المتساويه صحيحه، يعني هذه كتساوي هذه، ثم استنتج ان المسافه AC في المسافه BC كتساوي 4 جذر جوج. دائما المتساويات اللي كتعطيو لكم في هذا النوع ديال التمارين كيكون فيهم يا اما التعويض يا اما تلعب بدوك الاعداد اللي كيكون عندك في القيمه ديال سي و بي الى غير ذلك. يعني هنايا ما تمشيش تبقى تنشار من الاول، ولا حاول انك دير شي تعويض، تختزل تبسط بعدا وتشوف شنو تعطيك النتيجه اللي هي 4 عامل لي 1 ناقص. مثلا نجيو لهنايا، بطبيعه الحال لدينا نبداو بهذه الجهه، لدينا سي ناقص ا عامل لي سي ناقص بي تساوي، نعوضو سي هي 11 ناقص اي، الأ هي 9 زائد إي مع الناقص تولي لنا ناقص 9 ناقص إي، عامل لي سي هي 11 ناقص إي و بي هي 9 ناقص إي مع الناقص غتولي لنا ناقص 9 زائد إي. نبسطو هنايا 11 ناقص 9 هي 2 ناقص ناقص هي ناقص 2 إي، 11 ناقص 9 هي 2 ناقص إي زائد إي اللي هي 0. بقات لنا هادي. من بعد شنو ممكن ندير؟ كاين اللي يشد هذا وينشرها ويعاد يعاود يعمل بربعة، وكاين اللي تبان له هنا مباشرة. هنا نعملو بجوج، غتعطينا جوج اللي عملت من هنا في جوج اللي كانت عندي هنا في واحد ناقص في آخر المطاف نلقاو هنايا 4 عامل لي 1 ناقص. إذا هنا لقينا الإجابة فقط بالتعويض ثم الحساب. بالنسبة للجزء الثاني ديال هذا السؤال اللي هو بين أو استنتج أن المسافة AC في المسافة BC كتساوي لنا 4 جذر جوج، وهنا سؤال عنده علاقة مع المسافات. وقلنا ملي كيكون شي سؤال عنده علاقة مع المسافات كنحاول ننطلق من المعيار، والمعيار كنحاول ندخلو على شي متساوية اللي ديجا بينتها. إذا شنو عندنا هنا؟ عندنا هذه المتساوية اللي هي عبارة عن أعداد عقدية، غندخل عليها المعيار في الطرف الأول والمعيار في الطرف الثاني. إذا شنو نديرو هنايا؟ لدينا حسب السؤال، هذا نفس السؤال لدينا ماذا؟ لدينا المعيار ديال سي ناقص أ، ندخلو المعيار في الجهة الأولى كلها في سي ناقص بي يساوي المعيار ديال 4 عامل لي 1 ناقص إي. إذا المعيار ديال الجداء هو جداء المعيارات، يعني عندنا المعيار ديال سي ناقص أ في المعيار ديال سي ناقص بي هنا جداء يساوي، بالنسبة للمعيار ديال 4 عامل لي 1 ناقص إي، هاد العبارة هذا أو هاد العدد العقدي راه ديجا كتبتو على الشكل المثلثي، راه كنا كتبناه تمايا وكنا حسبنا المعيار ديالو لقيناه كيساوي 4 جذر جوج. إذا في آخر المطاف كيبقى لنا باغي الاستنتاج، هو منه هذا المعيار هذا هو عبارة عن مسافة اللي نسميوها في هذه الحالة المسافة AC في المسافة BC كتساوي لنا 4 جذر جوج. كما كتشوفوا ثلاثة المراحل تلقى الإجابة ديالك دون مشاكل. غنمشيو دابا للسؤال الأخير ديال التمرين، وهنا عطاني واحد الدوران. قال لي نعتبر الدوران R الذي مركزه النقطة B وزاويته 3 بي على جوج، ويحول النقطة M ذات اللاحق Z إلى النقطة M بريم ذات اللاحق Z بريم. طالب مني نبين على أن التمثيل العقدي أو الكتابة العقدية ديال هذا الدوران هي هذه، يعني Z بريم يعني لحق الصورة يساوي ناقص إي زد زائد 10 زائد 8 إي. إذا بطبيعة الحال كنشوف شي حاجة فيها Z بريم دالة Z كنفهم على أن عندي التمثيل العقدي. إذا نمشي ندير هنا الكتابة ديالي. لدينا هذا الدوران R يحول M إلى M بريم، يعني RM يساوي M بريم تكافئ، كنكتبو ديك الكتابة اللي شفناها في الملخص، زد بريم ناقص بي يعني الصورة ناقص المركز يساوي او اي تيتا عامل السابق ناقص المركز، تكافئ أن زد بريم تساوي او اي تيتا عامل زد ناقص بي زائد بي. باش كنوصل لهاد المرحلة عاد كنمشي نعوض، تكافئ أن زد بريم، دابا هاد زد بريم هي اللي عندي هنايا كنحسبها دابا بهاد الجهة، هي او اي 3 بي على جوج عامل لي زد بي هي ناقص هي 9 ناقص اي مع الناقص هي ناقص 9 زائد اي، وهنا بي اللي هي زائد 9 ناقص اي. شنو باقي لي نحسب هنا؟ باقي لي نحسب هذا، نحسب هذا ونعوض وننشر غادي نلقى هذه العبارة هذه خاصني نلقاها. باش نحسب هذا كاين جوج طرق، كاين اللي كيكون عاقل على الكتابة المثلثية وكاين اللي كيكون عاقل عليها مباشرة. بحال إلا عقلت عليها مباشرة راه كتساوي اي، كتساوي عفوا ناقص اي. ما عقلتش عليها كتمشي دير هنايا حيث وتحسبها.
حيث او اي 3 بي على جوج. او اي تيتا حنا كنعرفو بأنها كتساوي لنا كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا، يعني في هاد الحالة هي كوسينوس 3 بي على جوج زائد اي سينوس 3 بي على جوج. هاد كوسينوس 3 بي على جوج سينوس 3 بي على جوج كاين اللي كيكون عاقل عليها عاوتاني مباشرة كيديرها مباشرة، كاين اللي كيحاول يتذكرها من خلال الدائرة المثلثية، يعني كيجي الدائرة المثلثية 3 بي على جوج هي 3/4 الدائرة في المنحى الموجب، يعني ها بي على جوج ها جوج بي على جوج ها 3 بي على جوج في المنحى الموجب. 3 بي على جوج الكوسينوس كنقراو في محور الأفاصيل يعني صفر، والسينوس كنقراو في محور الأراتب يعني ناقص واحد، يعني هادي صفر زائد إي في ناقص واحد اللي هي ناقص إي، يعني في آخر نقطة غيبقى لنا ناقص إي. كاين اللي كيديرها بهاد الطريقة، وكاين عاوتاني اللي كيمشي يفكك. شنو كنعنيو بالتفكيك؟ التفكيك هو انني كنجي نحسب هذه كنفككها 3 بي على جوج هي بي، هي جوج بي زائد بي على جوج اللي هي بي زائد بي على جوج، وهنايا عاوتاني عندنا نفس الشيء هي سينوس بي زائد بي على جوج. وهنا كنرجعوا بالعكس دوك العلاقات اللي كيحولوا لنا الا كانت الناقص برا كتدخل لداخل، او اللي كنديروا شي حاله من الحالات. الحاله اللي كنديروا فيها بي زائد تيتا هي ديك الحاله اللي كتكون الكوسينوس والسينوس فيهم الموان، يعني في هذه الحاله بحال ناخذها بالعكس، بي زائد تيتا بي زائد تيتا غيتحولوا لنا على شكل ناقص كوسينوس تيتا اللي هي بي على جوج ناقص اي سينوس تيتا اللي هي بي على جوج، يعني تعطينا صفر، عفوا هذه تعطينا صفر، هذه واحد يعني ناقص اي اللي هي ناقص اي. هنا راه داتهم بجوج غير باش تعقلوا عليه، داتهم بثلاثه، يا اما تكون عاقل عليها مباشره وتعطي النتيجه ديالها، يا اما دير هذه العلاقه الاولى وتشوف الدائره المثلثيه فين تجيك ديك الزاويه وتستنتج الكوسينوس والسينوس، يا اما تحسبها. راه ماشي بالضروره دير هذا الحساب اللي درت انا في السبوره هنايا باش تعطي القيمه ديال او اي 3 بي على جوج. دابا ملي لقيت هاد او اي 3 بي على جوج كتساوي ناقص اي كنجي لهنا وكنعوضها. اذا نحصل على ماذا؟ إذا سنحصل على أن زد بريم تساوي ناقص إي عامل للزد ناقص 9 زائد إي زائد 9 ناقص إي اللي هي ناقص إي زد ناقص مع الناقص تولي لنا زائد 9 إي ناقص إي في إي هي ناقص إي أس 2 و إي أس 2 هي ناقص واحد يعني تولي لنا زائد واحد زائد 9 ناقص إي. إذا في آخر المطاف غتبقى لنا هنايا هي ناقص إي زد 9 إي واحد زائد 9 هي 10 و9 إي ناقص إي اللي هي زائد 8 إي، وبذلك نقول قد حصلنا على الإجابة اللي المفروض نديرها. إذا الكتابة العقدية ديال الدوران كندير العلاقة هي الأولى، كندي ديك بي ديك المركز كندير الطرف الثاني، كندير التعويض ديال الزاوية تيتا والمركز بي في هذه الحالة عوضته هنا وهنا، كنمشي نحسب ديك او اي تيتا شحال كتساوي لنا، إلا كنت عاقل عليها نعوضها مباشرة أولا ندير هاد الطريقة هذه، كنعوض كنشر كنبسط وكنلقى النتيجة ديالي ساهلة. السؤال الجزء الثاني ديال السؤال قال لك تحقق ان السي بريم او لاحق النقطه سي بريم اللي هي صوره السي بالدوران ار هو 9 ناقص 3 اي. يعني هنا بحال قال لي يحسب لي الصوره ديال السي، بمعنى قال لي يحسب لي الصوره ديال السي، يعني ار سي شحال كتساوي، هنا سماها لي السي بريم، يعني دابا خاصني نحسب السي بريم وخاصني نلقاها هي هذه تكافئ ماذا؟ هنا صوره السي بريم اولا صوره السي بالدوران ار اللي هي السي بريم ما نمشيش نعاود كلشي ا زيرو، كنجي هاد التمثيل العقدي هو فين هو اللي كنستخدم هنايا. زد بريم كيلعب دور الصوره نسميه السي بريم صغيره، هادو راه النقط هادو النقط وهادو صغيورين الالحاق تساوي ناقص اي سي صغيره زائد 10 زائد 8 اي. كنعوض هاد السي بريم دابا خاصني نحسبها ونلقاها هي هادي، غنعوض هنا هي ناقص سي صغيره هي 11 ناقص اي زائد 10 زائد 8 اي غتساوينا ناقص 11 اي ناقص ناقص هي زائد يعني تولي لنا زائد اي أس 2 اللي هي ناقص واحد زائد 10 زائد 8 اي ناقص 11 اي زائد 8 اي هي ناقص 3 اي ناقص 9 زائد 10 هي 9 ناقص 3 اي. اذا فعلا لقينا على ان النقطه سي بريم لاحقها هو 9 ناقص 3 اي. اذا في التحقق من بعد ماش كندير الكتابه العقديه، في التحقق اللي كيطلب مني نديرو باش نبين ان عندي واحد الصوره اولا عندي واحد السابق، يكفي انني نستعملو غير هذه الكتابه العقديه بلا ما نمشي نعاود نبحث عليها ازيرو ونعاود نخدم من الاول باش نجاوب على السؤال. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه للتمرين رقم 3. نتمنى تكون الامور واضحه، والا ما فهمتيش شي حاجه حاول تطرح السؤال
باش نزيدو الشرح مرة أخرى ونمر إلى تصحيح التمرين الموالي.